رغم الظروف والمشاكل الزنقة اللي كيعيش يونس، الا انه كيطلب حوايج اكثر من بساط. اشنو بغيتي نمشيو نديرو دابا؟ حمام. تا جابادور، بغيتي جابادور؟ صافي بلغا جابا. يلا شي ضحيكه. يلا. الحلاق اللي انت كتمشي عنده وكتشرط وتنفخ، كاينين الناس كيبقاو يفكروا باش يحسنوا. الخطوطه ما غديرهمش، صافي. عندي تشويكين. درت شويكه، غنديرو لك تشويكه، ولكن هذا لا. شفتو وجهه عليه البراءة، قلبه باغي غير الحنان، حيت الداخل ديالو باغي يكون فرحان. 19 عام، normalement مورا هاد الحسانة كان خاصو يتلاقى بصحابو، يخرج حتى هو معاهم، ولكن مع الزنقة تحرم من كل شيء. احنا جينا ناخذوك الجبادور صاحبي. واخا نشوفوا الجبادور واش نمشيو للحمام. راه مبرد عليك، واش بقى تتحرك بخير؟ ما عجباتكش؟ عجباتك. الطابع الديني بعدا مغروس في يونس، كيبغي يشري ديما جلابه، جبادور ولا قندوره. ها هو الحمام، ها هو هذا شحال عيان. يقد يكون ناسي بزاف، ولكن ديما مفكر النظافه، باغي يتنقى، يتهلا في الحالة، وما باغيش هاد الحالة ديال الزنقه، مخبي حوايج زوينين. التصوير شنو هي؟ عزوز. عزوز الوالد هذا. وحتى حوايج خايبين. اش هضرت اخي امين؟ قلت لك شنو الشارع كيدير، اش لقيت عندك؟ الصحة كي جاتك التحميمه، زوينة ولا لا؟ ايوا طلق ليا السكريات. يونس خصو رعاية يوميا من طرف جمعيات ومسؤولين على العمل الخيري، ماشي من الناس بحالنا اللي ما غيتفكروهش كل نهار.